دقعد عيني، دقعد دقعد، لا تسوي هاي السوالف. انا هم اريد ابخر. ما اريد حبيبتي، شكرا، ما اريد يابا، ما اريد. شنو قوه؟ ما اريد. اقرا عليك، قاعدين، لا تخافين. ما اريد، لا تسوي هاي السوالف، ما اريد. بيجن انت بابا. يابا ما اريد. تعبانه، باع شكلك، شو صار بيك؟ ليش تلح علي؟ روح اقعد. قاعدي. ابو قصر. قاعدي، لا. ما اريد حبيبتي، ما لا. اريد. انا رياضه وجايتني عندي لعبه لو جايه بلقاء، قاعدي. لا، هاي حريه شخصيه مالك. شيك قعدتني ويا هذول ما ادري مين ما مين. جايب لي قصبه مال عصير، والله يا الشرايين الله. القصبه مال ابي جني. إيه، شو ما طلع عنا الجني. الا مسحبيك اليوم وخليك اليوم هنا ترعصين رعص. ويه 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 ويه، تشمين عليه العصير بويا، لك جيب. طلع على الجني. بويا. طلع على الجني. شمين العصير عليه اليوم بويا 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 بويا، شمين العصير عليه اليوم. لا لا، اهدي اهدي. شمين العصير عليه لك بويا بويا. لا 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 لا، شمين العصير عليه لك توني جاي توني سمعها صفقة جمانة، جيب الكاس جيبه. سكات. بويا شمي العصير عليه بويا، صحوا لي عمامي، شقي عمامي بس فهموني. تعاي تعاي. تعال خلينا نختم الحلقة. تعاي تعاي حبيبتي. الغالية جمانة. بأظافير تكسرت. سمعونا صفقة الفنانة جمانة. حبيبتي، نورتينا. تعال بويا. نورتينا اليوم. تعال سمعينا صفقة.